اعرف ليش. يعني هسه من دون العالم، من دون الدول هاي كردستان يحجون بس يحجون غير لغتنا، ها تضاريس عندهم تخبل، احنا تضرس هاقتها ما عندنا، جبل هاقتها ما عندنا. خوش حكي؟ هاي انتهينا من عنده. طلعنا ردنا نسافر للخارج، بتركيا بقيت 4 ايام ورجعت. والله قلت تراب الوطن غالي، بس مال تراب الوطن اول يوم العيد الله يقبض علي خرب هيك تراب الوطن. هيك ما صايرة ترى والله العظيم. يعني لا متى نبقى هيك، لا عيد مثل العالم، لا طلعه مثل العالم، لا سفره مثل العالم، تطلع الصبح تشتغل ترجع بالليل، وكذلك اليوم نفس امس وامس نفس باكر وباكر نفس اليوم. لا شفنا شيء ولا سمعنا شيء. وينكم؟ مكان نطلع نتونس هسه الطين الشده حطها بجيبي. ماكو، وين اروح؟ مدينة العاب راح تترسها المعدان، بيناتنا الله اهل البعرور واهل الغنم وقضينا واحد راح اطبها هسه للمدينة، ماكو مدينة. متنزه نطن نلقى يرقصون ويدقون وطبلات ودرنقات وعلى فلس. شنو شنو شنو؟ درنقات وطبلات وما ادري شنو. لا حركة اليد. انت درنقات وطبلات. اقطع ابوي اقطع.